يا جدعان عاملين ايه؟ ده ميعاد اكل الجروايه. اكلها مفروم ني وشويه مستوي، مش هتتجنن عليه دلوقتي. تعالي تعالي يلا، تعالي يلا يلا. شايفين هتتجنن عليه ازاي؟ هتتجنن وتاكل. تعالي يلا يلا، خد تعالي يلا يلا، تعالي يلا تعالي يلا نحط لي الاكل. يلا هادي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.